قمحة يا خال قمحة. خلاص براءة، طالع براءة. امي لازم اظهر من هون انا، خلص ما بقى شيء. ايه ما بيصح الا الصحيح، ما بيصح الا الصحيح. خلص ليكي، ها هيدي رصاصة وشلناها. حصان حصان. خال بشرفك، بشرفك خال، يرضى عنك قوم اسال ليون اذا فينا نطلع اليوم، بدي اظهر اليوم. اليوم مستحيل، بس رح اسالك، رح اسالك. امي. ايه؟ ليه ما جبتي لي معك الجيتار ليه؟ جيتار هون بالمستشفى؟ ايه هون بالمستشفى، شو ما بيسوى؟ هلا بتلفني لعطوف، بتلفني لها تاخذ تاكسي تجيب مع الجيتار والبنات، ولكن خليها تجيب مع الويسكيات تبعها، هول اللي ضببهم تحت مش اللي فوق بالخزانه. ويسكي هون؟ ولك ايه ويسكي هون. يلا امي يلا تلفني. عمي بركي ما خلونا بالمستشفى. ولك بخلونا امي تلفني.